السلام عليكم. السلام عليكم. خالقنا من هو الله والله، رازقنا من هو الله والله، مالكنا من هو الله والله، راحمنا من هو الله والله، رحماننا من هو الله والله، مهيمننا من هو الله والله. أرسل الله رسول الله الله الله، أكبر الله أنت الله الله الله، أحمد النبي صلى الله الله الله، آخر النبي نور الله الله الله، أشكرك يا إلهي الله الله، أتوب بك يا إلهي الله الله، أربع عالم هذا لك الله الله، أشكرك يا إلهي الله الله، أتوب بك يا إلهي الله الله، أربع عالم هذا لك الله الله، أرسل الله رسول الله الله الله، أكبر الله أنت الله الله الله، أحمد النبي صلى الله الله الله، آخر النبي نور الله الله الله، يا أناس ارجعوا الله الله، توبوا إلى بارعين الله الله، وحوالي كارثة ارفع ادفع يا أناس ارجعوا الله الله، توبوا إلى بارعين الله الله، وحوالي كارثة ارفع ادفع أرسل الله رسول الله الله الله، أكبر الله أنت الله الله الله، أحمد النبي صلى الله الله الله، آخر النبي نور الله الله الله، يا خير الناصرين الله الله، يا منجي البائسين الله الله، يا مجيب الداعين الله الله، ارحم بوجودك الله الله، يا خير الناصرين الله الله، يا منجي البائسين الله الله، يا مجيب الداعين الله الله، ارحم بوجودك الله الله، أرسل الله رسول الله الله الله، أكبر الله أنت الله الله الله، أحمد النبي صلى الله الله الله، آخر النبي نور الله الله الله، خالقنا من هو الله الله، مالكنا من هو الله الله، راحمنا من هو الله الله، رازقنا من هو الله الله، رحماننا من هو الله الله، مهيمننا من هو الله الله، أرسل الله رسول الله الله الله، أكبر الله أنت الله الله الله، أحمد النبي صلى الله الله الله، آخر النبي نور الله الله